عجبتك الكبده اللي درتها؟ باينة هذه، ما عندي ما نقول لك، البنه تاعها مازالت في فمي بالطوماطيش و les épices. الله الله، هيا مليح. والدواره وين تديريها؟ الدواره في اللي نديروها في الليل. ايه مليحة، في الفطور درنا الكبده وفي العشاء نديروا الدواره، وغدوه ان شاء الله يكماسوا ال partie تاع اللحم. صح، وذاك البوزلف نقيتيه؟ شوطته بالسيف عياني، تحسب راسها بقرة بغيت نقيسو. كيف تقيسي هذه؟ نعمه ربي تقيسيها؟ كون قصتك من الطاقة. قسني من الطاقة حوجيه. ما ديري لي شوية اللحم يطيب، انا احنا تريني كي نجي نسيبو واجد. صح اللحم ماشي اليوم، غدوه. صح، لا ماشي اليوم، انا احنا تريني وقلت لك ما كاش. صح، كل مقارون كيما موالف تاكل. وانتي الدواره نقيتيها؟ عاقه كتكبري على نعمه ربي، قلبي دار منها. نقيتيها ولا مازال؟ ايه نقيتها. وين حطيتيها؟ راهي في الفريجيدة. وهذيك اللي قستيها في la poubelle شاهي. oui بالعاني الدواره ما نقاتهاش، الساعة شتها بعيني كي قاستها. هذاك هو الحق تاعك، ما كبش الدواره، روحي تجبديها وكوليها، ما كاش اللحم. اي اي مليح لك، كولي الدواره.